ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم محل أثاث ثقة. كما راكم تشوفوا رانا في ال showroom رقم 2 اللي مختص يعني بال bricole كما les tables salle à manger، les garde-robes خوتنا في deux portes، les tables cuisine خوتنا، les bahuts، les kits يعني اللي يجي فيهم un bahut و les argenteries خوتنا، حاجة ما شاء الله. اليوم جبنا لكم حاجة اللي طلبتوها وبقوة، هي les kits تاع une chambre خوتنا. واش معناتها؟ معناتها الناس اللي عندهم dressing يقول لك انا خاصني يعني يقول لك خاصني banc و coiffeuse و deux tables de nuit. اليوم باذن الله رانا جبنا لكم kit بزاف بزاف شباب خوتنا، كيما راكم تشوفوا يحتوي على un lit كيما راكم تشوفوا تاع deux places، وايضا coiffeuse خوتنا كيما راكم تشوفوا فيها. هاي ليكم، دوك نبداو لكم في الشرح تاعها، و deux tables de nuit خوتنا هام ليكم. قبل ما نبداو هاد la vidéo خوتنا، abonnez معنا في la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس، ونبداو على بركة الله ب le lit. كيما راكم تشوفوا le lit كيما العادة toujours، هاد le lit راهو coffré وراهو بال capitonné خوتنا، راهو coffré وراهو كامل بال capitonné في l'antitache. La tête de lit بزاف شابه خوتنا، كيما راكم تشوفوا كامل بال antitache. شوفوا الله يبارك الخدمة، خدمة ما شاء الله. Les pans de lit و les petits dossiers خوتنا راهم كامل بال capitonné، كامل راهو بال capitonné، خدمة تاعها ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا الحاجة اللي تميز هاد le lit انه راهو coffré. شوفوا الله يبارك الخدمة تاعو، ها ليكم ال coffret تاعو كيفاش يتحل، حاجة سهلة خوتنا، غير هكا هكا. ها ليكم le lit تاعو، شوفوا راهو coffré. شوفوا الخدمة من الداخل، خدمة ما شاء الله. هنا يعني هذه deuxième garde-robe، يعني هنا تقدروا تستفوا حوايجكم، ال bagage تاعكم، اي حاجة خوتنا. خدمة très très bien finie. شوفوا ذاك ال mécanisme خوت، شوفوا ال mécanisme، خدمة ما شاء الله، راهو بزاف متقون الله يبارك le lit، خدمة ما شاء الله. Le lit اللي راهو مخدوم كامل، هاوليكم كيفاش يعاود يخدم يهبط خوتنا، خدمة ما شاء الله. هذا راهو فيه 1 متر 90 sur 1 متر 60، خدمة بزاف بزاف شابه. نروحوا la coiffeuse تاعو، شوفوا الله يبارك la coiffeuse راهي كامل مرفوده على الارض كيما راكم تشوفوا، des pieds بزاف شابين خوتنا، الشكل الخارجي تاعها بزاف بزاف متقون كيما راكم تشوفوا. شوفوا ال design تاع les tiroirs، شوفوا ال design تاع les tiroirs هنا كيما راكم تشوفوا راهو بال capitonné اللي يخرج متناسق مع ال capitonné تاع le lit خوتنا. قاعدة زجاجيه في ال noir، les tiroirs راهم برايه تركيه خوتنا كيما راكم تشوفوا. شوفوا الله يبارك les tiroirs هام ليكم، شوفوا la finition من الداخل، خدمة ما شاء الله. شوفوا les boutons كيفاش دايرين، les poignées، خدمة بزاف شابه. فيهم ايضا deux tiroirs secrets هنايا كيما راكم تشوفوا، هاو ليكم فيهم deux tiroirs هنا ثاني، فيهم deux tiroirs secrets تخبوا فيهم صوالحكم الصغار باش ما يتبحروا لكمش. المراية تاعها راهي في ال plein، يعني ماشي سهلة باش تكسر خوتي، خدمة ما شاء الله بال coupe 45 هنايا، très très bien finie. هاي ليكم la coiffeuse تاعها، شوفوا الله يبارك خدمة ما شاء الله. نزيدو نروحو نشوفوا les tables de nuit. Les tables de nuit كذا مثلي خاوتنا راهم مرفودين على الارض، مرفودين على الارض ما شاء الله. شوفوا الخدمة design متناسق كيما les tiroirs تاع la coiffeuse هما les tiroirs تاع la table de nuit، راهم بال capitonné، خدمة ما شاء الله خوتنا. شوفوا الله يبارك من فوق، قاعدة زجاجيه راهي مرفوده على الارض خوتنا. هذا هو le kit numéro 1 خوتنا، وان شاء الله راح نوري لكم بزاف les kits، نتمنى يكونوا نالوا اعجابكم. جبناهم spécial الناس اللي عندهم الضيق في دارهم، يعني ما يقدروش يديروا garde-robe، جبناهم spécial للناس اللي عندهم dressing خوتنا. وصدقوني كيما هذا ال kit ما تحتاجوش ال garde-robe، لانه ال coffret تاعو راهو بزاف بزاف شباب خوتنا كيما راكم تشوفوا. السعر تاع هذا le kit راهو 13 مليون 800 مع النقل والتركيب ل 58 ولاية، 13 مليون 800 مع النقل والتركيب ل 58 ولاية. واش بقى لي نقول لكم خوتنا، نتمنى يكون عجبكم هذا le kit. للحجز او الاستفسار الارقام تاعنا راهي ظاهره اسفل الشاشة خوتنا. انا واش بقى لي نقول لكم، نتلاقاو في فيديو واحد اخر، نتلاقاو مع موديل واحد اخر تاع un kit. اثاث ثقة دائما بكم متالقه، اثاث ثقة راهي توفر لكم كل حاجة ان شاء الله. هذا توفيق من عند الله. انا واش بقى لي نقول لكم، اخر كلام، سلام.